ثلاثة الناس ضروري يكون عندي في حياتي في الطريق الى النجاح. ثلاثة الناس ضروريين يكونوا عندي في حياتي. كنت غنسى هذه النقطة مهمه، واخا كتبتها في l'agenda كنت غنساها. وهاد ثلاثة الناس حنا في ال système ديالنا ديال DXN راه كنشجعوا الناس انهم يمشيو في الطريق الاولاني. يكون هو اللي خصو يكون عندي في حياتي الا بغيت ننجح، هو انه واحد الانسان اللي كنشوفو انا واصل وكنحطو بين عينيا قدوه، فهمتيني؟ وقدوه ماشي ضروري يكون عندي قدوة وحده في كاع مجالات الحياه. انا قدوة ديالنا في الدين والرسول صلى الله عليه وسلم. انا قدوة ديالي الرسول صلى الله عليه وسلم بزاف ديال المجالات، ماشي غير الدين، بزاف د الحوايج. ولكن في ال DXN ولا في كما بغى يكون ال domaine ديالك ديال العمل، الميدان ديالك ديال العمل، اختار قدوه، قلب على قدوة كيحمسك، فوقاش ما كتشوفو فوقاش ما كتحمس وكتشوف داكشي اللي كيتسناك فاش غتوصل داك ال niveau. D'accord؟ هذا الاولاني. الثاني هو شخص انني نتعاند معاه، كما كانش كريستيانو ما يكونش ميسي. والعناد المنافسة شنو؟ شريفه، الله يخليكم شريفه، فهمتيني؟ اللي خاوية بعيدة على الحق وبعيدة على، فهمتيني؟ نكمل الفكرة باش ندوز على ثلاثة باش ما نقطعش الفكرة. Donc قلنا جوج، باقي الثالث. شكون هو الثالث؟ هو المهم نشوف واحد داكشي اللي تعلمت نعلمو ليه ونجربو. هادو ثلاثة الناس ضروريين يكونوا عندك في حياتك. Une fois كتبدا تزيد لقدام قلب على ثلاثة.